السلام عليكم. صافي سيري، توكلي على الله خالتي. لا حياة. هات شوي، هات شوي. بعجاله وباختصار، راني مهلوكه وراه la fin de la journée هادي وصحتي ما كتسمحليش باش نبقى ندوي، سمحوا لي. الخلاصة من هذا الشيء كامل د اليوم اللي خص الراي العام يعرف، لان كيتسني هاد الخرجه الاعلاميه، هو انني تمنيت لو كان هاد المرافعات بعد، راه ما كملناش باش تفهموا. تمنيت كون كان هاد المرافعه اللي كانت اليوم، اللي بصراحة كانت مع عند ناس داهية في الدهاء وما استطاعوش بتاتا يحلوا هذا اللغز الا بالدخول والخروج والدهاء، ودخل من هنا قلب على هذه، لدرجة ان الام حياة العلمي خاصها تدخل السجن، ربما انا اللي قتلت ولدي. نعم. كملي خالتي، كملي كملي. وحاجه اخرى هو يعني كان عليهم باش يوفروا هذا الجهد، لا علينا ولا عليهم ولا على الهيئة الموقره. كان خصهم حاجة وحده اتفقنا فيها، هي اننا خاصنا كنا نددوا ونناديو بالقرص وبالخبره على الهواتف باش ندخلوا اطراف الاخرى اللي في الكواليس اللي ما بغاتش تبان. انا بغيت نتحدى الدفاع، علاش ما يطالبش بهذه؟ علاش ما يطالبش بالخبرة على الهواتف؟ مالو كيراوغ الثغرات القانون؟ باش نقولوا باللي التهامي داك الشيء رجعنا له، داك المنظومة ديال واحد المستشارة لا سامحها الله، الملغومه الماجوره التي ادت، كانوا كيعضوا على بسنانهم، كيعضوا على ديك السيدة وكيعضوا بسنانهم على المبادئ ديالها، وهي اللي كيتبناوها في القاعة اليوم، هي اللي كيتبناوها في القاعة اليوم. انا كيحسبني من الصباح وانا كنتسنى، كنقول ما عم الله من دليل غادي يجيبوا لنا، ما عم الله شمن الثغرة غيجيبوا لنا زعما اللي هي في الصالح. لا، الخوا الخاوي، داكشي اللي قلنا هذه 4 سنين مازال كنقولوه دابا، وكفى بالله وكيلا. شي حاجة صحيحه راه ما كايناش. نعم. المحامي ديال الطرف الثاني اللي كانوا كيركزوا بالضبط بان الجثة ليست للتهامي البناني، كيقولوا بان ما كاينش دليل. وهذا الشيء هو اللي قلت بعجاله، الله يعطيك الرضا، حيت جيت كل واحد يجاوب على السؤال. هذا هو الخلاصه، الخلاصة على انهم استعصى عليهم، واتحداهم يطلبوا الخبرة على الهواتف بالتموقعات الجغرافية كاملة باش نعرفوا علاش تهامي مات، واش بصح مات ولا ما ماتش، واش بصح انا شاكه فيه مات او ما ماتش. واش انا عباد الله عندي تعرف محضر التعرف، انا وولدي محمد الياس بناني، ومحضر التعرف ديال الجنات، وفي الاخر بدنا نقولوا كيفاش داك محضر التعرف لاش دار؟ لاش دار؟ حنا ما نقدوش نقولوا الفرقة الوطنية دارت ولا الضابطه القضائية دارت، ولكن نتوما حيت عندكم بدله سوداء عندكم الحق تتهموهم وتتهموا الفرقة الوطنية وتقولوا حقا راه ما دارتش شغالها وما دارتش هذه وما دارتش هذه. اذا انا اللي كنادي به هو شتي التهامي حقه غادي يبان، غادي يبان، الطيروا او لا تنزلوا. انا ملي كنقول لكم هكذا عارفه علاش كنتكلم هكا، ما كنتكلمش عباد الله غير هكذاك. لا لا حياة. نعم. تصريح او في المرافعه ديال الدفاع ديال المتهمين، خليني نسول الله يخليك، ديال المتهمين، ذكر بان التهامي البناني شهد في مدينة تماره في 2020. نعم، هذيك يا اخي هذيك هي داخله في التمويهات، داخله في الخطة الجهنميه اللي ترسمت من النهار الاول ملي تشدوا، ترسمت خطه واجروا عليها وخلصوا عليها المستشارة باش تمشي، حيت داكشي دابا اللي تقال اليوم بحذافيره كلام المستشارة اللي زرفتني في التدخل الارادي وزرفتني في التكييف. هذاك الزمن قد ولى، قد انتهى، قد اندثر، مشى الازل، ما تبقاوش تهضروا لنا عليه. عطاونا شوف انتوما دابا كتقولوا التهامي ما عيش والتهامي bon ما عرفت شنو. اذا انتوما خاصكم تطالبوا، كنتحداكم شي واحد فيكم بالشغم ديالو يطلب، وعباد الله يطلب الخبرة على الهواتف، كنتحدى شي واحد، ولا ما طلبتيوهاش يعني فهم يفهم. نعم، انا راه والله ما حاسه بالانهزام ولا حاسه بشي ضغط. انا حيت عييت، كنفيق في الفجر وكنبقى فايقه حتى لدابا والضغط. وشوف، اسمح لي، والموال، يعني حنا كنا موال ثلاثة المرات سمعناه، كل واحد خدا ساعة المكانه، نفس الموال نفس الموال، ودينا طابو ودينا طابو. كنقول يا ربي دابا هاد الدفاع الثاني او الثالث او الاول يعطينا شي حاجه. والو، نفس الخطه، نفس البرنامج، نفس الهدف، انما باسلوب مختلف وبدهاء مختلف. كل واحد كيعبر على الكفاءه. 35 عام ديال العمل ديالهم، القليل فيهم عنده 30 عام، وما قدوش يطلبوا، ما قدوش عباد الله يطلبوا بخبره على الهواتف بالتموقعات الجغرافيه. ها حنا ما هادشي راه بزاف. نعم. كانت ايحاءات من المحامي ديال المتهمين ان ربما ان التهامي بناني مات نتيجة تناول كميات كبيرة من المخدرات. لا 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 لا، التهامي بناني نقتلوا تمو بحال داك السيدة اللي مشات المختفون وتصابت قاتله راجلها وولدها. حتى حياة العالمي حتى هي هكذاك. هذا هو دابا، هذا هو المنحى فين ماشيين. حياة العالمي قتلت ولدها. هناك داخل الجلسة تقولي حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل، قلت ثلاثة المرات في الجلسه. علاش؟ لان السيد الداهيه بالدهاء ديالو جالس كيقول لك بلي انا كنقلب الراجل من العضو الذكري ديالو. شو زعما؟ واش انا ما bon باش نتحفظ، لان عندي ما يتقال، ولكن من الاحسن نكون مؤدبة ونكون مخلقة ونكون ما نجاوبش على هاد الدناءة هادي داخل الجلسه، ان ام الضحية كتقلب راجل من العضو الذكري ديالو باش تقول هذا هو ولدي. شوفوا السياسة الملغومه ديال ex مستشاره، ديال اللي سمات راسها مستشاره، ديال اللي ضحكت عليا ولعبت عليا. انا واخا تضحك عليا ما كنحسش بالنقص، حيت انا لا افقه شيء في القانون. فين هي المستشارة دابا؟ شكون عارفه فين كاينه؟ ما هذا ما نعم. قضية المطالبة بالتعويضات الماليه. شنو التصريح ديالك عليها؟ من حقي نطلب حتى 10 المليار، من حقي نطلب شحال ما بغيت، وانتم اديو بقوانينكم شحال ما بغيتيو، حيت انتم معاناة 17 عام كتستهنوها وكتضخموا غير 4 سنين ديال ولادكم. قاضي التحقيق قال، المحامي ديال الطرفين قال ان قاضي التحقيق هو اللي كان اخطا في الملف. شوف، حتى حاجة ما جديدة اليوم، حتى حاجة ما جديده، غير سميت كانت مناقشه، كانت طلب ملتمسات او كانت مناقشة ولات مرافعه، ولكن راه نفس الهضره. بغيتي شي حاجة جديده؟ ما كايناش. بغيت شي حاجة جديده، بغيت داك الضخامة ديالهم اللي كتعنوا بها كمحامون. انا كتشوف غير الدهاء، ما كنشوفش كاع شي حاجة مهمه، كنشوف الدهاء، وانا اتحمل مسؤوليتي فيما اقول. الدهاء باش يخرجوا الجنات من السجن ويدخلوا الام، الام تدخل السجن الام. عرفتي؟ حياة العالمي، حياة العالمي، حياة العالمي، حياة العالمي، حياة العالمي، حياة العالمي، خاصها تدخل السجن. حياة العالمي اكثر جلسه تجبدت فيها حياة. بزاف بزاف، وتجبد فيها حتى انا نكره، وهذوك الناس اللي كيعاونوني نكره. من على هذا الشيء؟ من على هذا الشيء؟ من خليكم في الموضوع، ما تبقاوش كتجبدوا. صافي، راه شوف، تغطى، تعرى اللاص وبان العربون، والحق ديال تهامي غادي ناخذه. تقولي الناس اللي كيسمعوا. لا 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 لا. اللي كيسمعوا. مشاهدينا الكرام، احنا معكم مباشرة. مشاهدينا الكرام، احنا معكم مباشرة. مشاهدينا الكرام، احنا معكم مباشرة.